السلام عليكم. جيت répondi لخونا هدايا، دار لي انتقاد مليح، façon مليح، عارف يهضر، محترم. يا خويا تحياتي على كيفاش هضرت. اولا، ثانيا نجاوبك، انت بالك قلت لي النقاط نجاوبك فيهم، بالك ما تعرفش الكتاب تاعي. كي قلت بلي شراه قاضي عليا، ماشي معناتها قاضي حيقرا الكتاب ويتثقف. شراه قاضي عليا، ça fait plaisir خويا العزيز، وراه مشكل؟ انا نفتخر بواش درت. انا قريت وركبت البوس وركبت الكوس وحياتي كاع وانا نقرا، ومن بعد مع الاخر درت كتاب. bon، مع الاول ماشي مع الاخر، حيجوا بزاف كتابات مور هذا الكتاب. ويشري عليا واحد قاضي، واحد jamais قرا، فخر ليا. انايا نفتخر كي جميع واحد يدي كتابي ويقول يعطيك الصحه، بارك، même ما يقراش يرميه، c'est un plaisir ليا انايا. علاش plaisir؟ parce que تعبي وشقايا راهم يقدروه الناس، بالك عزاز عليا، اصحابي، normal نفرح. حاجة الاولى. حاجة ال deuxième، انت قلت لي راك متاثر بالسلفيه. انا ماشي متاثر بالسلفيه، انا متاثر بالدين تاعنا خويا العزيز، فهمني؟ واحد ما راهو يطبق الدين 100%، وكامل نغلطوا، وكامل عندنا نقائص، بصح des principes يبقاو les principes. شغل ما تقدرش تقول لي انا les principes نتاثر بالسلفيه، ومن بعد كي نتاثر بالسلفيه واش فيها؟ normal عادي. انت يا قلت لي تسمع Trap King، ومن بعد كي نسمع Trap King، علاش انتم ما كنتش تسمعوا اللي يغنوا ب l'anglais، اللي يغنوا ب français، فيهم كاع السبان، يسمعوهم و normal و en famille يسمعوهم. ومن بعد تسمى انا كي نسمع Trap King، كاين غنى تاعو، عنده غنيات بزاف نقيين، بزاف شابين، يحث الشباب باش يبعدوا على la drogue، يحث les jeunes تاعنا باش يخدموا، باش يكونوا شاطرين، باش يديروا sport. نسمعوا كيما نحب، c'est une liberté personnelle، حرية شخصيه. انت شغل راك متناقض مع روحك خويا العزيز. قلت لي واش قلت لي؟ قلت لي انت راك تتبع من جهة السلفية متاثر بهم، ومن ما لا لا، حرية شخصيه. قلت لي امير من حقك تسمع واش تحب، وقلت لي كيفاش تسمع Trap King. شو كيفاش؟ تسالني واش نسمع ولا وشنو؟ ولا لازم نشاوركم واش نسمع؟ ما لازم نشاور حتى واحد خويا العزيز. المهم انايا عندي حرية شخصيه. انا كي نهضر نمثل روحي، ما نمثل حتى واحد. عندي ارائي ندافع عليهم، نهضرهم. اللي يرد عليا ولا ينتقدني في نقاش مفتوح يا خويا بصحته، على العين والراس. بصح انا اللي ينتقدني زعما هكذا ب façon تاع يطيح بيا، هذاك انا ما نردش عليه. هذاك انا نقول عليه باللي انسان هذا ما يستاهلش الرد. علاش في ميزك؟ علاش؟ الذخيره كاينه والسلاح كاين، بصح المشكل راهو في العدو. هذاك عدو رخيص، ما تقدرش تتيري عليه بسلاح غالي وهو عدو رخيص. واش معناتها هاد الهضره؟ معناتها انايا نقدر ندخل مع عباد في نقاش، بصح شكون هذا اللي حندخل معاه في نقاش؟ وريهولي، جيبهولي، est-ce que يستاهل ندخل معاه في نقاش؟ هو مع روحه ماهوش فاهمها، ولا هي مع روحها ماهيش فاهمه روحها، انا ندخل معاها في نقاش؟ ما ندخل في حتى نقاش خويا العزيز. من حقي ما نهضرش كاع مع عباد اللي ما يهضروش معايا.